مساء الفل يا شباب. مبدئيا كده الناس اللي مش عامله سبسكرايب تعمل سبسكرايب، وتشوفوا الفيديوهات اللي بننزلها شورتس من الفيديوهات اللي قبل كده، واعملوا لنا فولو على التيك توك وعلى الفيسبوك وعلى الانستجرام. ثانيا معانا النهارده ضيف مميز، العقل المدبر وراء دايت اند شيت، الترانسفورمر بنفسه. عامل ايه؟ الحمد لله، كله كله زي تمام؟ الفل، كله تمام. منورنا النهارده. حبيبي ده نورك. اولا انا هضطر ان انا بامبل اشيل ده بي كده تقيلة. عشان انا التنفس عندي ازمه في التنفس، ونخليه جنبينا هنا اهو. عرفت الأزمة اللي أنا فيها؟ ده انت بتعاني. ده انت موضوع صعب. بتعاني. مبدئيا كده عرفنا اكتر عنك. حلو. الحاجات اللي الناس ما تعرفهاش عنك. بدايتك في الموضوع بدأ ازاي؟ بص، بدايتي في الموضوع دي قديمة قوي، من حوالي 2009. الموضوع كان عشوائي جدا. يعني كنت شاب طويل 186 سنتي ورفيع قوي، مش عارف بعمل كده. اه. ف يعني بقى حاجات شبه تنمر وبتاع وكلام من ده، ان انا رفيع وطويل، كنت شبه فيدو ديدو. ايوه. لو رفيع وطويل ايوه. قوي ده. فكان في حدائق القبه جيم اسمه بومبا جيم. اه طب انا كان صاحب كده. الجيم ده كابتن كمال اجسام من بتوع زمان، اولد اه. سكول، بتاع اه. الكشري على التونه والكلام انا ده. عايز اضيف على كلامك، معلش اقطعك حاجه بسيطه. انا من حدائق القبه، من شارع مصر السودان. اه مظبوط. انا بقى منها. جامد. منطقتي اساسا. قوي. والله. جامد حبيبي. حبيبي كمل. بس فكان لو انت عارف بقى، كان الزعيم كان جنبه بومبا ايوه جيم عند في كوبري الزعيم. القبه كده. اه بالظبط. فكابتن احمد بومبا ده رجل، يعني دايما بكلمه دايما على تواصل حتى الان. رجل اولد سكول جدا. بتاع بطولات، بتاع زمان، لعيبه كمان اجسام من القدام. امم. اتذكر ان اول مره دخلت له الجيم كان 1/6/2009. قلت له كابتن احمد بومبا، انا عايز ابقى فورمه، عايز ابقى عضلات، عايز اكبر، عايز اعمل حاجه كده يبقى شكلي قوي. شاور لي على الحيطه ووراني صوره، ووراني مش عارف ايه، صور ابطال. قال لي الكلام ده مش بيجي غير بالصبر. فانت تدخل هنا، ده اول يوم ليك، اعرف ان اللعبه دي لعبه صبر، هتعيش فيها سنين. فعزمت بقى على الموضوع. كان عندي ساعتها 16 سنه، امم. 2009. وابتدى يشربني بقى الاولد سكول بتاع اللعبه. 2009، شاب عنده 16 سنه لسه داخل الجيم، بيتمرن على ايد صاحب الجيم عشان كان صديق يعني، امم. العيله وكده. بس ابتدت من هنا. بعد كده دخلت الكليه، اتسحلت واتخرجت، شغل والحياه. دخلت بعد كده في 2018 ان انا ارجع تاني. طبعا كل ده كنت بتمرن واقطع، اتمرن واقطع، اتمرن واقطع. كنت بذاكر في المجال بسيط بسيط، مع التطور بقى والنت واليوتيوب والدنيا، ابتديت ان انا اذاكر شويه لحد اما اتعرفت على كابتن مؤمن ماهر. ودايما بذكره في اي لقاء او اي حاجه زي كده. كابتن مؤمن ماهر قال لي يا ابني، انت الداتا اللي عندك دي والمعلومات اللي عندك كباتن كبار هي مش موجوده عندهم. امم. نصا قال لي كده. فقال لي لا، انت المجال ده مجالك، المجال ده مجالك. وبقى يديني بقى زي تاسكات صغيره. بص، انت هتذاكر ده وتيجي تقول لي عليه بكره. كملت مع كابتن مؤمن ماهر وعملت معاه. كان اول ترانسفورميشن قويه قوي بقى، اللي هو نشفان وجسم ناتشرال 100%، كان امم. مع كابتن مؤمن ماهر. ومن هنا بقى قررت. ايوه. ابتدى الموضوع. قرر بقى معايا ان انا خلاص بقى ده الباشن بتاعي، حبيت الموضوع، حبيت ان انا اكمل فيه. مذاكره، كورسات، تأهيل. ابتديت برضو زي ما معظمنا ابتدى في الدايره اللي حوالينا لحد ما الموضوع صح. فكره دايت اند شيت بقى دي كانت قصه تانية خالص بقى، بس بدايه انا اه. اه. الشخصيه كانت هي دي. جميل. بس. طيب هنشفت بقى على دايت اند شيت حلو. بدايته، و يعني لحد ما هو وصل فيه دلوقتي كده. حلو. بعد الترانسفورميشن اللي حصلت مع كابتن مؤمن ماهر، وقعدنا مع بعض سنه من تقريبا من 2018 ل 2019. هو كان بيأهلني ان انا ابقى كوتش، امم. لان هو اقدم مني في المجال. وكان ساعتها في البيك بتاع كابتن مؤمن ماهر قوي بقى في اليوتيوب. كان تقريبا اه. اول واحد عمل صح. يوتيوب شانل تقيله في الوطن العربي، كابتن مؤمن ماهر، من اوائل الناس يعني. هو اخويا الكبير ومعلمي. قعدت السنه دي تقريبا سنه ورك شوب مع كابتن مؤمن ماهر. فبعديها كنت عندي سؤال. لو انا دخلت زي اي حد، كابتن فلان العلاني، اونلاين كوتشنج، ايه الجديد؟ قعدت السؤال ده اساله لنفسي، وفضل معطلني حوالي سنه ونص، سنتين، امم. من 2019 تقريبا لحد 2021.
لحد ما جات لي فكره ان لا، ابني براند نيم، ابني براند، البراند ده يمثله اي حد في اي وقت من الاوقات، يبقى براند بتاعك بيقدم السيرفيس اللي انت عايز تقدمه، ولكن مش قائم عليك انت كشخص. هنا ابتدت دايت اند تشيت. فكرت ساعتها ان انا اعملها ويبقى من غير وش خالص. يعني شفت الست بتاعت توم وجيري اللي كانت ايوه، دي قاطعين نصها دي؟ رقبه بس. كنت بصور الاول كده، كانت لسه ساعتها عندي فكره الماسك. اه وبعد كده قلت لا، الفكره ما كانتش لذيذه، وكمان لما يبقى معايا ضيف او حاجه يجي الكاميرا مان يجيب نصي صح بعد كده صح يجيب عليه صح. كله، اه لازم وكان تجيب طالع الناس كلها نازل. قصيره بقى عشان تعرف تعمل حلقه. اه بالظبط. فالموضوع ما كانش لذيذ، وفكرت ان انا اعمل حاجات بفويس اوفر على مثلا بي رولز او على حاجات تانية وفوتج تانية. بعد كده قلت لا. فكرة الماسك جت في قعدة كده مع كابتن كريم عمرو وكابتن عمر هادي. وكابتن كريم عمرو كان اكتر واحد مشجع فكرة الماسك، لان عارف ان هو حبيبك يعني اه وحبيبنا طبعا. كلنا. اه طبعا طبعا. فقال لي علم على كلامي، شدة معايا حتى الآن. علم على كلامي، فكرة الماسك دي هتبقى البومينج بتاع البراند بتاعك. انت نزلتها سكرين شوت قبل كده، انا شفتها. بالظبط، هي دي، هي دي. ف وفعلا هوب هوب، يلا ماسك، عايزين فكرة ماسك تبقى مع ان انت بتقدم سيرفيس الاونلاين كوتشنج. ايوه فكان ماسك ترانسفورمر. ترانسفورمر. اه ليه؟ انت بتترانسفورم الناس. هي يلا ترانسفورميشن فيديو. طب مين ترانسفورمر؟ ايوه. والمين كاركتر بتاع فيلم ترانسفورمر كان اوبتيموس برايم. مم. ومن هنا جت بقى القصه، ايوه فتحت بقى قصه دايت اند شيت، والحمد لله لحد اللي احنا وصلنا فيه. جميل قوي. طيب لو هنقول انت حبيت، يعني اللي انا فهمته من كلامك ان انت ظاهر بالماسك علشان زي ما قلت عايز براند نيم يميز، ما يبقاش شخص فلان الفلاني هو صاحب الحاجة دي، ويكمل الماسك مكمل بالشركة يعني مدى الحياة. بالظبط، صح كده؟ بالظبط. هل في هدف تاني او سبب تاني وراء ان انت لابس الماسك، ولا هو ده بس؟ لا لا، هو ده صح بس كده، فعلا، ده خالص بس. مفيش أي حاجه تانية. طيب لو هنقول ان فكرة الماسك فكرة حلوة جدا وانت عملت بيها كلام جميل قوي. حلو. هل انت عندك النية ان انت في يوم تريفيل الماسك زي ما قلت، ولا او يعني مش عارف الفيديو ده هينزل امتى، بس انت في فيديو نزل ليك صح كده بتاع قلت اليوتيوب ان ان انت كان انا عندك النية في حاجة زي كده، فهل دي حاجة فعلا هتتم ولا انت لسه بتفكر في الموضوع؟ حلو. انا اولا لسه بفكر في الموضوع. الماسك في حد ذاته كونسبت كمان، غير ان هو كان فكرته جت من هنا، دي منشأ الفكره. لكن الكونسبت بتاع الماسك كمان في حاجات تانية كتير هو بيقدمها على اكونت دايت اند شيت. مش بتسعى خالص، مفيش اي حاجه من الحاجات دي بتسعى لشهره او مجد شخص بعينه. الفكره بتراودني ان انا احكي الكونسبت بشكل عام. يعني دي بقى يعني حصريات كده ليك، اه ان انا الفيديو ده قبل ما هيبقى ريفيل للماسك من على وشي، هو ريفيل للكونسبت. الماسك ده بيعبر عن ايه، وايه المبادئ اللي هو عايز يضخها من خلال السوشيال ميديا اكاونتس بتاعت دايت اند تشيت. فقبل ما هيبقى ريفيل لشخص، يعني انا في ناس كتير عارفاني شخصيا قالت انت بتسعى لشهرة ومش بتسعى لشهرة بسبب الفيديوز بتاعت التحاليل والكلام ده. طب يعني فكر لحظة، وانا بسعى لشهرة كنت طلعت الماسك؟ طيب قالك ما انت ناوي تعمل ريفيل فانت برضو بتسعى لشهرة. هو انت مش مدرك ان الريفيل هو مش ريفيل للشخص، هو هقلع الماسك مش عشان ابين انا مين، عشان ابين الكونسبت اللي ورا ده ايه. ودي هتيجي بترك ان شاء الله وتبقى في فيديو دوكيومنتري كده لطيف قوي باذن الله ينزل قريب جميل، يعني. باذن الله نستناه كلنا. عندي اضافه على كلامك، ان عارف ابله فايته طبعا. اه طبعا. كنت بشوف بودكاست كده كان حد بيتكلم عليها، مش فاكر بالظبط الشخص يعني، بس كان بيقول لك ان صاحب ابله فايته مم. هو ما مش هدفه انه يتعرف كشخص، حلو. وهو هدفه ان الحاجه اللي عملها يسمع اسمها وهي بتتقال والنجاح بيتقال، وما يبقاش شرط الناس عارفه مين ده اللي صاحب الفكره دي. بالظبط. وانا بقى في دي عندي سؤال ليك. مم. الحاجه دي ممكن تبقى ميزه وممكن تبقى عيب. انت لما ممكن تكون قاعد في قاعده حلوه او في جيم، رحت اي جيم مثلا سي انفيتيشن في اي جيم، حلو. ولقيت الشباب اللي في الجيم، شفت البروتين بار اللي كان دايت اند شيت عامل له فيديو بتحصل. بتاع، بتحصل كتير متوقع. هل انت احساسك بيبقى في حاجه من الاثنين، يا لو كانت الناس دي عارفه ان انا وكنت بقيت بقى دخلت الجيم دخله مختلفه وشكلي قدام الناس وكده، ولا خالص. بالعكس انت حاسس بفخر اكتر ان الحاجه اللي
ميستري دي هي اللي عامله القلبان ده كله. هي دي بالعكس، ده بالعكس خالص خالص. انا لو انا كنت بوشي وفي وسطهم الموضوع كان ممكن يضايقني. لو انا كده ببقى سعيد جدا، ممكن كمان ادخل في وسطهم وافضل ادردش معاهم، هو عمل ايه ده، هو نزل ايه بتاع، وافضل ولا ابعت لي اشتغل. اللينك كده. والله العظيم بتحصل. وبفضل بقى اسمع، والكلام ده بيبقى بسطني جدا. ولا مره فكرت ان انا اقول لهم ده انا خالص وبسمعها كتير. اكيد. يمكن الناس بس اللي انا لو شفتهم في الشارع بعرفه انا مين، لو عميل معايا، لو حد مشترك معايا اه وهو حاطط الثقة فيا ومشترك معايا، لما بشوفه اه بقى في جيم او بشوف حاجة، لا بتعمد ان انا اسلم عليه اقول ايوه له صح. عاش. من هارت هارت انا يعني في اللي ظهرك هو. حتى في الجيم. ايوه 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 حتى هنا. ايوه. لكن غير كده، المجد اللي بيحصل لما انت بتشوف ان انت اثرت في شباب وفي التهم باي حاجه، حتى بعيدا بقى عن قصه التحاليل، باي كونتنت مفيد، باي معلومه، باي تصحيح لمعلومه غلط، الكلام ده كله بالنسبه لي اقيم كتير من ان الناس تشاور عليا تقول ان الشخص ده كذا. لان اي شخص مشهور ايا كان، حتى الممثلين المشهورين جدا، ليه دايما بيك وبعديه بينزل، بيطلع بعديه جيل وبيطلع بعديه جيل. الشهرة مش دايما، الشهرة مش دايما، لكن يعني هنقولها على القياس على الممثلين، الممثل بشخصه مش بيدوم، مم. وبيروح وبيجي اجيال بعده واجيال بعده. لكن الاعمال بتاعته كحاجه كويسه هو سابها، او عمل اضاف للمجتمع، او كان فيلم كويس او مسلسل كويس او ايا كان، ده على القياس يعني، هو ده اللي بيدوم. وتلاقي ناس بتتفرج على العمل ده بعد سنين وسنين وسنين. وكذلك الكونتنت اللي احنا بننزله، الكونتنت الرياضي المفيد اللي بيقدم حاجة عشان الناس تحسن من صحتها ومن شكلها ومن جسمها، هو بالظبط زي العمل ده. وكمان بالعكس، ده انت كمان بتأثر في صحة ناس. فلو انت بتديهم معلومة مظبوطة ومؤثرة فعلا، تدوم معاهم وتبقى انت مرجع الناس بترجع له. يعني اكونت يوتيوب كابتن مؤمن ماهر على سبيل المثال، هو مرجع مظبوط. الراجل ده ساب منهج شرح لحاجات كتير. بعد شهر عنه يعني، ربنا يديله طول عمر، بعد دقايق سنين طويله كده هيفضل الناس تدعي له وتشوف الكونت ده وتاخد منه معلومه وتستفيد منه. هو خلاص فاد الناس، قدم علم. فهو ده اللي الواحد بيحاول يعمله، مش بيحاول ان هو ياخد مجد شخصي ليه. صح. جميل قوي. طيب بما اننا كده دخلنا في حته الكونتنت، انا حابب عن نفسي اعرف اكتر. انت من اول الفكره، يعني من اول بدايه فكره الماسك لحد الفيديوهات البروتين والحاجات التحاليل، كلنا يعني سوري، كلها من الخط السير كله افكار مبتكره وافكار جديده وافكار كرييتيف. فحاجه زي دي، الشباب اللي حابه تبدا وحابه ان هي تتميز، نصيحتك ليهم ان انت ازاي جبت الافكار دي وازاي هم يبقوا كرييتيف برضو؟ حلو، اقول لك الموضوع ده جه ازاي. الموضوع جه تحديدا، لو هنيجي نتكلم عن قصه الكرياتيفيتي دي، جات لي من نقطه كابتن كريم عمرو. تقول لي ايه دخل كابتن كريم عمرو في القصه دي؟ كابتن كريم عمرو من اكتر الناس اللي اثرت في الشباب اللي عايزه تقدم خدمه الاونلاين كوتشنج. حتى هم خدوا منه فكره ابعت لي هاشتاج اونلاين كوتشنج، هي دي هو اللي صح. ابتكرها. الناس فكرت ان دي بقت يعني الرسم اه بتاع هي ابعت لي هاشتاج اونلاين كوتشنج، هو دي حاجه ديفولت مثلا. لازم تبعت لي هاشتاج اونلاين كوتشنج. صح. فهو كابتن كريم عمرو حط منهج واثر في الناس كتير. وهو مدرسه، راجل مدرسه تقيله يعني، راجل مدرسه ماشي. المدرسة بتاعته علشان مؤثرة والناس حبته كتير، والكباتن كتير صغيرة طلعت شافته وحبت واتعلقت بكابتن كريم عمرو. غلطوا غلطة صغيرة، ان هم بقوا ياخدوا كابتن كريم عمرو كوبي ايوه بيست صح. كونتنت. حتى زي ما قلت لك هاشتاج اونلاين كوتشنج، الاعلانات، مش عارف والكابشنز والله. وهو دايما خلي بالك، هو دايما منتور يعني، هو دايما سابقهم بخطوه، هو بيعمل وهم يقلدوا. عارف انت الاغنيه بتاعت مروان بابلو، انا اصنع انت تقلد، دي ايوه عارف المشكله. برضو الصوره هو بتاعت اللي واحد بيجري والتاني بيجري وراه، هو بيلم، انت مش هتلاقي حاجه اللي تلمها، بالظبط، هو لم قبلك. هو سابق. بس ما شاء الله، الله اكبر عليه، ربنا يبارك ما له يا شاء رب الله عليه ويكرمه. طبعا. هو سابق في الخط بتاعه بمنهجه وبمدرسته دي. وانا لما جيت اطلع فانا كابتن كريم عمرو اخويا وصديقي، كابتن مؤمن ماهر اخويا وصديقي، كل الناس دي انا شايفهم قدامي. مش عايز ابقى نسخه، انا بتعلم منهم، بستفيد منهم، كلهم اقدم مني في المجال. استفدت واتعلمت منك، وانت حبيبي وكل الكلام ده. انا ليا شرف ان ابقى زيهم يعني، مش بقول لك انا مش بقلل منهم حاجه خالص، لكن انا بقول لك، اه اه. لكن انا مش عايز ابقى نسخه كوبي بيست من حد فيهم. هي انت دي هنا انت كانت انت انت كانت كابتن اكس لوحدك في حته مختلفه، حتى لو بتكتسب المهارات، بس انت ستيل اكس مختلف بالظبط، عن واي وزد. بالظبط.
فكابتن يوسف اخويا، كابتن كريم اخويا، كابتن مؤمن ماهر، كل الناس دي، كابتن صلاح سليم اخويا الكبير، كلهم حبايبي ومعلمين. ولكن انا خدت الحته دي طورتها بشكلي انا وبطريقتي انا، استفدت من هنا بالمعلومه دي، بس لما جيت اقدمها قدمتها بطريقتي انا. هنا كانت الفكره، لا انا لما جيت كنت دايما وفي الاول خلي بالك كان في حاجات ليا كنت بغلط وبتطلع شبه، بس كنت دايما ايه، لا لا فوق، دي نسخه من كذا، اعملها بطريقتك انت، ميك ات يور اون بقى، خلاص خليها بشكلك انت بطريقتك انت. لما ابتديت اعمل كده ابتدت دايما، انت مخك لما بتبقى خلاص واخد منهج حد معين بيبقى خلاص بينام، بياخد وضع ايه، سليب كده، قلد يا باشا والدنيا هتمشي معاك، تمام، كوبي بيست يا باشا والدنيا هتمشي معاك. لما تبتدي تفوقه، تبتدي تقعد مع نفسك كده قبل ما تصور 5 دقايق تقول لا، احنا مش هنقلد فلان، احنا هناخد الفكرة دي بس هنطورها بطريقتنا وهنضيف عليها وهنزود. مخك دايما بيشتغل وبيبتدي ساعتها تبقى نقطة الابداع والكرياتيفيتي بتاعتك. لو انت سلمت ان انا هكوبي بيست فلان، الابداع هيطفي، مش هتشوف ابداع في الكارير بتاعك ولا في الكونتنت بتاعك ابدا. لو انت واخد فلان منهج وهتقلده شكرا، انسى انك تضيف في المجال وانسى انك تتميز في المجال. هنا دي كانت النقطة، لا انا مش هبعت لي هاشتاج اونلاين كوتشنج، ولا انا مش فلان ولا انا علان، انا ليا شخصيتي المستقلة. هم نجحوا بمدارسهم ومدارسهم قيمة وقوية جدا، ولكن خليني ان انا اصنع مدرسة جديدة ليا وماشي فيها، ولسه يعني لسه الحمد لله يمكن حققت جزء صغير من حاجات كتير لسه هتحقق قدام ان شاء الله باذنك يا رب. باذن الله باذن الله. طيب لو عايزين نقول نقطه التحول مم. في دايت اند شيت، اللي هو كان بيقدم اكيد محتوى من الدي 1، في محتوى قيم، بس اكيد مش معروف بالدرجه المعروف بيها دلوقتي. فدايت اند شيت اتعرف امتى، ونقطه التحول الشيفتنج بتاعك ده حصل امتى؟ حلو. في ناس رابطه نقطه التحول والشفت بفيديو البروتين بارز، ولو الفيديو البروتين بارز شهر او اضاف او خلى الموضوع بتاعي ينتشر اكتر، مش دي حاجه اللي انا طلعت بيها منه، او مش انا فرحان ان ده اللي شهرني، لا بالعكس، انا لما طلعت من فيديو بروتين بارز ده بحاجه، هو طلعت بوجع دماغ كتير قوي ووش وحوارات وافلام وقصص كتير قوي ان الناس ما تعرفش ايه اللي ورا الستاره، بس في قلق ورا الستاره. بس اللي طلعت بيه بجد قيمه هو دعاوي الناس. كميه الناس اللي دخلت تدعي لي وتقول لي ربنا يبارك لك انت انقذت مش عارف ايه وايه وايه، وده انا اخويا كان سكره بيرتفع لما بياخد مش عارف ايه الكلام ده كله، هي دي اكتر فاليو انا خدتها من فيديو بروتين بارز. ف على واقع الارض هو ربما يبقى هو كان نقطة تحول في معرفة الناس بيا، وان هو عمل اويرنس جامد لدايت اند تشيت، بس انا ما كنتش حابب ان انا ما كنتش بسعى ان هو ده اللي يعمل كده والله خالص. ايوه بس لكن لكن قبليها انت شايف النقطه بقى اللي جت فعلا قبليها بشويه. يعني انا واحد شخصيا في المجال وكترينر واونلاين كوتش عارفك من بدري. حلو. الناس اللي عرفتك ممكن نقول في البروتين بارز الناس اللي بره شويه المجال، بالظبط. لكن جوه المجال انت حاسس ان في نقطه تانية شيفتنج بقى، اللي هو بقيت معاك مثلا خلاص الكلاينتس بقت واثقه فيك، واثقه في شغلك؟ اقول لك على حاجة، في نقطة برضو، يعني انا بحب دايما افتكر الناس بالخير. كابتن مؤمن ماهر، كابتن مؤمن ماهر حد عنده اودينس كبير قوي. يوم ما طلع معايا في اكتر من فيديو عملنا كولابس، هو طبعا عشان بيحبني وعشان هو مآمن بيا من زمان من قبل ما ابدا، بيسبورت. من زمان قوي بيدعمني كتير جدا. اول ما طلعنا مع بعض في فيديو كولاب عنده وعندي وعملنا حلقة يوتيوب مع بعض وبتاع والكلام ده كله، دي كان نقطة تحول تحديدا في جزئية العملاء، لان العملاء خلاص عرفت ده صديق كابتن مؤمن، كابتن مؤمن قيمة، يبقى هو فعلا حد ثقة، وكابتن مؤمن قال فيها كلام كتير لطيف يعني. صح. ربنا يبارك له يا رب. فهي دي كانت يمكن نقطة برضو قوية قوي، نقلت اكونت ده نشيت وعملت اويرنس برضو لطيفة جدا. تمام زي الفل كده، احنا عرفنا بما فيه الكفايه عن دايت اند شيت. هنعرف بقى اسئله شويه كده بيرسونال، حاجات جامد. مختلفه شويه. جامد. لو هخيرك بين 3 حاجات، حلو. الفورمه والفلوس والشهره، تختار ايه اللي يكمل معاك وايه الاثنين التانيين اللي ما لهمش لازمه؟ ايه اللي يكمل معاك والاتنين تانيين ملهمش لازمة خالص؟ يعني هتختار واحده، تختار واحده من 3. هخيرك بواحده تعيش بواحده. عايش بواحدة بس. امال الاثنين التانيين هيروحوا فين؟ او اختار اللي هو الافضل لك، اكيد يعني مش هيروحوا في حته، بس قصدي يعني من غير سؤال تحوير، افتراضي، فانت الحاجه اللي تفضلها اكتر حاجه. انسى الشهرة خالص. اكيد يعني انا اصلا فين كان الفورمة المفروض نشوف والفلوس؟ حاجه غير الشهره بس يعني انسى الشهرة خالص كده على جنب كده، هي الفورمة هي الفلوس. يعني مش عايز ابقى شخص مثالي اقول لك الفورمة،
بس تصدقني انا من واقع تجربتي في موضوع الفلوس ده، الفلوس بتروح وتيجي، والفلوس دي انا اعرف اجيبها كتير، لكن فعلا الفورمه بتاخد هيدك وبتاخد حاجات كتير، اتمنى ان هي اللي تفضل مكمله معايا. ايوه هي بتوجع الفلوس الدماغ هعرف على الواحد اجيبها. يوصل لها. عشان نحافظ عليها بس. تمام. فلا الفورمه. قول لي كده يا عبد الله معلش. يرجع سنه برجله ورا. اوكي. بس زي ده انت كده زي الفل. أنا- بس هي رجلك بس عشان بتلاقيها طالعه في الكادر ده وطالعه في الكادر ده، فبتلاقي ان انا رجلك هنا 2 وعندي واحده منهم. فاهم؟ يا حبيبي. 3 2 1. تمام انا بفكر في السؤال والله، مش لحظه واحده. النجاح بالنسبه لك. لا ده لسه جاي. ماشي، لو هنقول اجمل نصيحه انت سمعتها وماشي بيها في حياتك. اجمل نصيحه انت سمعتها وماشي بيها في حياتك؟ او مقوله او كوت معينه. آه، done better than perfect. اعمل الحاجة وخلاص مش وخلاص، مهم. احسن ما تستنى تعملها بيرفكت، عشان مش هتعملها بيرفكت. أيوة. اعملها، ابدأ بس اعمل صح. حاجة دلوقتي واشتغل فيها. وده كان كابتن مؤمن ماهر برضو هو اللي قاعد يعني انا في فترة من الفترات قعدت اروح له، طب اعمل ايه، طب ابدأ ازاي، طب ادخل ازاي في المجال، عارف انت الفترة بتبقى تايه فيها دي. ايوه قال لي بقول لك ايه، ما تبدأ بقى. يا عم ابدأ بقى. ايوه خلاص انا مع خلاص. كريم بالظبط. ابدأ بقى وخلاص، ابدأ. ايه تعمل ايه، ابدأ. ايوه فهي دي لما بقى بعد كده فهمت وادركت، ابدأ واعمل الحاجة وخلاص، ما تستناش ان هي تيجي في وقت مثالي. اهم حاجه. ده شعار البودكاست، هو بدأ كده عامه. بالظبط. يلا بقى كلم بقى الضيف بقى، لا خلينا نبدأ. مش لازم مايكات رود، ايوه مش لازم مش بالظبط. ابدأ. يلا صح هتيجي. صح. جميل. طيب لو هنقول ان في الجورني بتاعتك كاكس، ماشي، في لحظات اب ولحظات داون. حلو. فعايزين نعرف ايه اكتر لحظة سعيدة عدت في حياتك. اكتر لحظة سعيدة عدت في حياتي آه، جوه الجيرني بتاعت الفتنس ولا بره؟ يعني لو عندك دي ودي ممكن نقول دي ودي. بس ماشي. انا افضل بره. بره حياتك. في حياتي عامة بره. اه آه، ولو هي لها علاقة بجوه يعني، او لو ميكس بين الاتنين فاكيد، بس عامة اسعد لحظة في حياتك. مم، ماشي خلينا نقول جوه الجيرني اول كلاينت اشترك معايا. اول كلاينت حط فيا الثقه. ايوه ده اول واحد لما جه كده لقيت كلاينت جاي يشترك معايا وحط فيا الثقه، وانا لسه حاطط 2 بوست وعندي 5 فولورز وبتاع، وجاي واحد بيقول لي تمام انا عايز اشترك معاك. كانت دي لحظه سعاده مفرطه بالنسبه لي. ايوه بره في حاجات كتير، بس يعني مش قادر افتكر حاجه معينه، بس خلينا يعني دي اوفرول حلوة هي دي دي. عامة. بس جميل. ساعتها كنت برعش اليوم ده، انا فاكر لو مكانك يعني، انا في اول كلاينت برضو كنت برعش قوي، اللي هو طب هعمل ايه، طب انا افرض ما عملش نتيجه وحوارات كتير، مخي عمال يلعب ويدور ويلف. بنعمل دايت ازاي؟ كنت مذاكر والله. جميل. طيب هنروح على النقيض بقى. ايه اسوأ لحظه عدت في حياتك؟ اقول لك ايه اسوأ لحظه عدت في حياتي. آه، الناس هتستغرب من الموضوع ده، الدوشه والبومينج اللي حصل بعد فيديو البروتين بارز. من اسوأ اللحظات. انا كنت ماشي عامل لنفسي روتين حياه معين، بصحى الصبح مش عارف ايه، قهوتي امتى، بشتغل مع العملاء من الساعه كام لكام، بروح اتمرن امتى. فجأة عدد العملاء اتضاعف، ناس كتير بومينج، عايزين نشترك معاك، احنا خلاص بنحبك. عايزين نشترك ايوه معاك. فجأة دوشة وحوارات وشركات بتكلمني ومش عارف ايه. عارف لما تبقى حياتك ماشية مستقرة كده في خط مستقيم والدنيا هادية معاك، كل ده ايوه. دوشة اتضرب فيه قنبلة كده بوم. مم. دوشة دي قعدت عشان ألملمها وارجع تاني لاستقراري وروتيني ودنيتي تمشي مظبوطة. قعدت فترة كبيرة. يعني انا اخر حاجة قلت ان انا مش هنزل تاني فيديوهات تحليل عشان هيدك كبير قوي. ايوه الناس ايوه مش عارفة ايه اللي ورا الكلام ده. هيدك صداع. بس فدي كانت من اكتر اللحظات اللي كانت سيئة، الدوشة اللي حصلت بعد فيديو بروتين بارز. ايوه. ويعني عايز اضيف على كلامك ان التشالنج ده بيقوي الشخصية عامة، وبيساعدك اه تتعامل مع المشاكل والحاجات دي، فده هيطلعك، انا واثق من كده، اقوى بكتير ان شاء الله. الفترة الجاية هنشوف حاجات الحمد اجمد لله. بكتير بإذن الله. طيب لو هنقول تعريف النجاح بالنسبة لك ايه؟ تعريف النجاح. طيب اقول لك تعريف النجاح بالنسبة لي ايه. بالنسبة لي تعريف النجاح هي فكرة القومة ما بعد كل سقطة.
يعني لو قلنا ان حياتك كلها فيها ups و downs، تمام، انت بعد كل داون هتقوم ازاي وهتقوم اقوى بمقدار قد ايه؟ يعني لو كانت الاب بتاعتك هنا والداون هنا، الاب الجايه لازم تبقى هنا. هو ده تعريف النجاح بالنسبه لي. السقطه اللي تحت دي كانها بالظبط كانك بتنزل على ترامبولين. ريباوند. لا الداون السقطه اللي الداون اللي تحت دي ترامبولين، لو ما رفعكش اكتر من الاب اللي فاتت بتاعتك، اكتر من الوقت اللي انت كنت في البيك اللي فات بتاعك فيه، يبقى انت كده ما نجحتش. لكن لما الداون بتاعتك دي بوم ترفعك فوق 10 درجات عن المرة اللي فاتت، هو ده التعريف بتاع النجاح من وجهة نظري انا. جميل قوي، جميل. طيب لو هنقول ايه اهم صفة انت شايفها لازم تبقى موجودة في الشخص الناجح؟ اقول لك اكتر صفة لازم تبقى موجودة في الشخص الناجح، كانت كلمة كابتن كريم عمرو بيقولها ودايما بترن في وداني. ستريس. if you can't handle You stress you can't can't handle handle success. success. الشخص الناجح لازم يهندل الدوشة، يعني لازم يهندل التوتر والدوشة والصداع والعملاء والمش عارف ايه والحوارات وبيتك وشغلك ودنيتك وكل الدوشة دي. لو انت شخص ناجح هتعرف تبقى كده هادي وتقدر تهندلهم وتقدر تنجح في ده وتحل هنا، والمشاكل اللي تواجهك هنا تحلها. ولو حصل لك مشكلة عربيتك كاوتشها فرقع ما تروحش متضايق على العملاء بتوعك وتروح متخانق مع مراتك وتروح، فاهم انت الكلام ده. مم. الشخص الناجح هو اللي بيقدر يهندل الاسترس ويهندل كل الجوانب بتاعت حياته، ويعمل زي ما بيقولوا كده ايه ورك لايف بالانس، يعمل ايوه. بالانس ما بين كل حاجه والدنيا تبقى مستقره. مش يحصل لك مشكله هنا تروح عامل مشكله هنا، لا انت دايما بتفصل ودايما بتقدر تهندل كل الدوشه دي. جميل. خطيرة الصفة دي فعلا، وبتفرق قوي في شخصيات قوي الناس، وبتبين معدن الشخص اللي بجد في الاوقات الصعبة اللي زي دي. بالظبط. طيب لو هنقول ان كل شخص بيبقى عنده رسالة حلو. بيقدمها في الجورني بتاعته، رسالة اللي هي الالتيميت لايف جول بقى بالنسبة لك، حلو. فايه رسالتك انت من اللي بتقدمه ده؟ من اللي بقدمه ككونتنت ولا من رسالتي انا رسالتك كشخص في بعيدا الحياة حتى عن عامة. الكونتنت؟ رسالة انت لو هنقول ان دايت اند شيت ده جزء من حياتك حلو. وبيقدم اهداف انت كنت عايز تعملها حلو. للناس في الاخر وفي الاول، انت هدفك نفسه ايه من دايت اند شيت، او من اكس اللي هيجي بعده، او من كذا او من كذا؟ حلو. انا دايما يعني انا في عيلتي كان في ناس كتير قوي ناجحه، اوكي، نجحوا في عملهم ونجحوا في حياتهم الشخصيه ونجحوا في حاجات كتير. منهم ناس بسمع سيرتهم من نفس العيله، بسمع سيرتهم دلوقتي بكل خير، ومنهم ناس لا، اوكي، رغم انه كان ناجح. انا هدفي او رسالتي في الحياه بشكل عام ان اسيب ورايا حاجات، سواء ناس بتحبني، سواء محتوى كويس يفيد الناس، سواء اي حاجه اضافه. لما انا خلاص بقى اتوفى كده والدنيا تمام خلاص معايا، الناس تفضل تفتكرني بيها بالخير. دايما شوف السمعة اللي هتبقى عليك لما كنت في موظف في شغل، الناس لما هتمشي هتذكرك بايه؟ هل ده كان عصفورة ومطبلاتي ومش عارف ايه، ولا هتقول لا والله ده كان جدع، ده الوظيفة خسرته. لما كان حد اتمرن معاك حتى لو وصل للجول بتاعه سابك، ده كان كوتش والله ربنا يكرمه فضل واقف معايا لحد ما وصلني للجول. المحتوى والحاجه دي لا، ده الراجل ده مش بيقول معلومه عشان خاطر ترند، ده بيقول معلومات فعلا في الصميم، والراجل ده الاكونت بتاعه مرجع. اسيب ذكرى كويسه الناس تفتكرني بيها بس. جميل. طيب انت كنت شغال حاجة قبل ما تبدأ في التريننج عامة؟ يعني كان يو ليك اشتغلت حاجات كتير قوي. يعني ممكن نعرف عنها يعني ولا؟ يعني اولا انا كنت في مجال البروجرامنج وانا مخلص ماجستير اداره اعمال اصلا. فكان ليا في قصه البروجرامنج دي، قعدت فيها كده، خدت فيها باع كده فتره من فترات حياتي. ده بلس موضوع ان انا خدت ماجستير في اداره الاعمال، فده من ضمن الحاجات اللي اضافت لي كتير، خلتني اعرف انظم كده اكيد اه. دنيتي وشغلي بشكل لطيف. ف يعني ده يمكن حاجاتي الاكاديميه. مم. كشغل بقى، عارف انت الشباب اللي اتمرمط اللي اشتغل حاجات كتير، ايوه. انا من ضمن الشباب دول بقى، اللي هم ايوه. اشتغلوا في محل ملابس واشتغلوا في مش عارف ايه الحاجات دي من زمان قوي بقى، واشتغلت بقى وقفت في جيم وعملت مش عارف حاجات كتير بس. هو ده المقصود من البوينت في الاخر، ان اه فعلا يعني مفيش حد وصل لحته ما يستاهلهاش في خالص. الدنيا دي، ربنا بيكرم على قد المجهود اللي اتبذل في عمرك كله. بالظبط. آه طيب لو هنقول مين اكتر اشخاص اثروا في حياتك؟ مين اكتر اشخاص اثروا في حياتي؟ على الدايره الصغيره او الكبيره، او حد متابعه، او يعني بصفه عامه في حياتك عامه، يعني الشخص اللي كان سبب كبير
ممكن نقول نبعد عن حته في المجال اللي احنا عرفنا الكباتن اللي انت ذكرتهم كلهم اللي كانوا بوش وساعدوك في الاول، بس ممكن نقول تاثير شخصي اكتر. اوكي. آه، اشخاص اثروا في حياتي، في حاجتين. في لو هنيجي نتكلم عن الموضوع كشخص، كشخص هو بنفسه بيمدني بحاجات اثرت فيا. واحد بره المجال اسمه عزيز دوس. عزيز دوس يعني ده من دكتور عزيز دوس يعني من اكتر الاشخاص اللي اثرت فيا. هو يعني بيعتبرني اخوه الصغير من غير ما يبقى في ما بيننا اي صله. هو دايما كان بيدعمني وبيأثر فيا بحاجات كتير قوي، لان هو كمان كان ليه رحله كده شبيهه برحلتي. هو كان طبيب وبعد كده سافر امريكا واشتغل هناك، وصل ان هو كان في حاجه كده ليها علاقه بالتأمينات والمعاشات بتاعت امريكا كلها، وحد يعني على مستوى نجاح بوم، وعمره ما سعى لشهرة خالص. حقق نجاحات حرفيا لو قعد يحكي في بودكاست كده الناس هتفضل انت ازاي محدش ايوه، يعرفك؟ انت ازاي قاعد معانا هنا؟ فاهم. وهو كان دايما ما بيبخلش عليا باي معلومه، وكان دايما محتضني كده، تعالى لا دي بنعمل كذا في الشركات، لما تيجي تاسس شركه بتعمل كذا، لما اي حاجه دايما في الكارير بتاعي كان هو في ظهري، فيه اثر فيا كتير قوي. على صعيد اخر بقى، يعني لو هنيجي نتكلم على المجال، كل اللي انا اسامي اللي انا ذكرتها دي كلها خلال البودكاست من اول ما ابتدت، كل الناس دي اثرت فيا، كلهم اصدقائي واخواتي الكبار، وكلهم فيهم اصغر مني سنا بس كبار في المجال. فاقدميتهم في المجال دي انا بعتبرها ان هم اخواتي الكبار بس، ايوه رغم ان هم اصغر مني سنا يعني. ايوه جميل. طيب لو هنقول ان الرياضه جزء كبير في حياتنا، حلو. وخصوصا في حياه المدربين، حلو. جزء مهم جدا، وانت في الاول وفي الاخر اثليت او معنى صح بتلعب من زمان وفورمه ومحافظ على صحتك دايما. حلو. الرياضه بتعلم كل واحد حاجات مختلفه، كل شخص يعني بتعلم حاجات من الرياضه مختلفه عن شخص تاني. حلو. انت ايه الحاجات اللي اتعلمتها من الرياضه شايف ان هي دي اللي فرقت معاك قوي في حياتك؟ اقول لك اتعلمت من الرياضة فكرة ان انت مش هتحصل على حاجة آه، في التو اللحظة. يعني لو واحد عايز يبقى غني جدا ويفتح مشروع ويبقى صاحب بيزنس ويبقى انت مش هتفتح مشروع تاني يوم هتبقى ابو هشيم. مفيش حاجة اسمها كده. انت ما نزلتش الجيم تاني يوم هتبقى بيج رامي، ايوه مفيش حاجة اسمها كده. اتعلمت من الرياضة ان انت دخولك الجيم هي بداية مشوار، بدايتك في وظيفة هي بداية انك تبقى سي او بتاع المكان اللي انت فيه، فتحك لمشروع هي بداية ونوات ان انت تبقى بيزنس مان رقم واحد. كل ده بيجي من الرياضة ادتني درس ان انت عشان تبقى فورمة وتعمل جسم كويس انت مش لازم تدخل الجيم مرة، لازم تفضل مكمل. الاستمرارية صح من اهم الرسائل اللي خدتها من الجيم. صح. طيب لو هنقول بقى الجيم الكبير قوي بقى، الحياه بقى الحياه بقى اللي بتعلم يعني دروس لا متناهيه، انت شايف الحياه اكبر درس علمته لك ايه؟ كنت لسه احكي لك عن الموضوع ده. اكبر درس الحياه علمتهولي ما تسيبش حاجه انت بتحبها. يعني القصه اللي انا كنت عاملها في فيديو لسماش برجر، الناس كتير شافتها عندي وعملها بين عندي اه على الاكونت، كان ليها علاقه بريليشن شيب وحاجه قصه كده مش هندخوض فيها دلوقتي. بس ايا كان بتحب مجال واهلك عايزينك تبقى مهندس ولا دكتور، كمل في المجال. تحب واحده واهلك عايزينك تاخد بنت عمك، عافر عشان البنت دي. ايا كان ايه الحاجه اللي انت بتسعى لها في حياتك وبتحبها، دي الحياه علمتها لي، ما تسيبهاش، عافر عشانها. طالما حاجه حلال وحاجه تمام، حاجه كويسه، حاجه ليجل، حاجه ايثيكال، موت نفسك عشان الحاجه دي. نقطه. جميل. طيب لو هنقول اهدافك الجايه كده، يعني ايه الخطط يعني هيدلاينز كده، مش لازم تبقى حاجه بالظبط طيب في مستقبل دايت اند شيت، وفي مستقبل لو انت عندك بروجكت ثانيه او كده. حلو. في مستقبل دايت اند شيت انا بالنسبه لي يعني دلوقتي بطور شركه كامله، وعايز يبقى فيها الموضوع ما يفقدش حته الاونلاين كوتشنج الوان تو وان معايا، وفي نفس الوقت اقدر اهندل كاباسيتي اكبر من العملاء. ففي مفاجأة قريب قوية قوي عن فكرة ان ازاي تقدم اونلاين كوتشنج 1 تو 1 مع الكوتش، وفي نفس الوقت يبقى فيها زي كونسلتيشن مع
دكاترة واطباء متخصصين في كل مجال. يعني اللي عنده حاجة ليها علاقة بجلدية هيلاقي واحد يقدم له خدمة ان هو يديله استشارة عن الموضوع اللي في جلده ده. كل ما ليه علاقة بصحة البني آدم والكوتشنج والكلام ده كله هتبقى شركة دايت اند شيت بتقدمه بشكل احترافي. في بروجكت كده انا قائم عليه دلوقتي وهعلن عنه قريب جدا ليه علاقة بالقصة دي. يبقى زي دايت اند شيت كونسلتيشن كده. و يعني عايز اضيف حاجة في مجال الاونلاين كوتشنج ده على صعيد دايت اند شيت. على صعيد الشخص انا داخل في بي اتش دي بقى ما بعد الام بي اي. بي اتش دي ليها علاقة بإدارة الأعمال وكده. وبس عشان يبقى معايا شهادة دكتوراه يعني. جميل. والعلم دايما حتى ولو مش في مجال الرياضة بس هتلاقي كل حاجة بتلنك في بعضها كله وتلاقي بيصب نفسك في في بعضه، الآخر صح. مداركك بتوسع. صح. طيب لو هنقول نصيحة للشباب اللي هي في السن بين مثلا 20 ل 30 سنة، و عايزة تعرف ازاي تختار حد كويس تكمل معاه حياته، العلاقات بمعنى صح يعني. لو عندك نصيحة للشباب في النقطة دي يعني نحب نسمعها. حلو. أنا يمكن موضوع الاختيار ده انا من افشل الناس اللي تسالهم فيه في موضوع الاختيارات، لان انا غالبا شخص عاطفي بتعلق بمشاعري اكتر ما بيبقى الموضوع عقلاني. ولكن اللي عايز اقوله ان ما تتاثرش. وده يمكن في ناس كتير بتنتقدني في الكلام ده. يمكن عملت فيديو على اليوتيوب على الموضوع ده وناس بتنتقد وناس بتبقى موافقة. ما تتأثرش بالآراء العائلية. يعني ايه؟ دايما كنت بقولها كده ودي حاجة بتبقى ويرد شوية بس الناس يعني افتح قلبك كده للجملة واستقبلها. ما تتأثرش بآراء عيلتك. ليه؟ عيلتك هم في الأول وفي الآخر بني آدمين ودايما بيحبوك بشكل زيادة وقلبهم عليك بشكل زيادة وكلنا مأمنين بده. فربما خوفهم عليك الزايد بيخليهم حريصين وبيشوفوا حاجات بشكل اوفر او بشكل زيادة. في ناس كتير تبقى بتنتقد تقولك لا ده هم الاب والام اللي بيقولوه دايما بيطلع صح ومش عارف ايه. لا مش دايما بيطلع صح. احيانا بيطلع غلط واحيانا ارائهم مش بتصيب لان هم بشر في الاول وفي الاخر بيصيبوا وبيخطئوا. ما لهم مش معصومين من الخطأ. طالما انت شخص بشري على كوكب الارض معانا يبقى انت واحد بتصيب وبتخطئ وعندك اخطائك وعندك ارائك اللي ممكن تبقى مش مظبوطه. ولان هم بيحبونا قوي فبيبقوا دايما حريصين علينا قوي. فممكن تطلع منهم حاجات بأفورة فيقول لك لا دي فلانة دي مش مرتاحة لها. مش حباها مالها بنت خالتك. عارف انت الجو ده. وفلانة دي ربما يبقى فيها الخير ليك. فأيا كان انت طالما شخص دي حد محترم وحد كويس وحد انت تمام ما تتأثرش قوي بالآراء العائلية وحاول توازن ما بين الأمور وما تغضبش برضو أهلك وتمسك بشخص انت تحبه بس. جميل. طيب لو هنقول ان الفترة دي صعبة شوية في البلد عندنا هنا، والشباب اللي بتبدأ انت عارف كل ما يتقدم خطوة يلاقي نفسه بيتجر ورا خطوتين ثلاثة، يعني الدولار والأسعار والتضخم والحاجات الأحداث اللي بتحصل في البلد يعني. حلو. فدايما بيبقى عندهم لحظات يأس أو فشل ان هم يبدأوا مشروع أو خوف من اتجاه المستقبل. فالشباب بتبقى بتتابعنا أو بتتابع الناس اللي بيأثروا في حياتهم بصفة عامة، عشان ممكن يعني ناس تكون بتتابعك بتاخد انسبيريشن في حتت في حياتها تانية مش شرط في مجال الفيتنس والجيم والرياضة. حلو. فلو انت هتقول للشباب اللي بتحب تتابعك من اجل النصايح عامة، نصيحة ليهم ان هم ازاي يكملوا في الحياة رغم الحاجات الكتير قوي اللي بتقابل الجيل ده. حلو. بص يا مينا، احسن وقت تعمل فيه فلوس هو الازمات الاقتصادية. كل الكتب وكل الناس الناجحة بيقولوا الكلمة دي والشباب اللي هو معمي بطبقة يأس مش بيأمنوا بيها ومش بيسمعوها ومش بيسيبوا لها فرصة تتغلغل في ودانهم. يعني من الآخر الأزمة الاقتصادية دي انت ممكن تطلع منها ناجح وعامل فلوس بشكل عالي جدا وانت جوه البلد من غير ما تسافر والبلد فيها خير واللي عايز يسعى ويشتغل بيلاقي. ولكن كل القضية وما فيها بتتلخص في فكرة انت نظرتك للشيء ايه. يعني الشاب اللي دايما بيقول والدنيا والحياة والظروف والدولار والمش عارف ايه ده هو شاب بيصحى من النوم هو مش عارف يعمل ايه في يومه. صاحي ما عندوش خطة لليوم، صاحي يائس اللي هو مش عارف هيصحى 11 من 12 من واحدة يفتح موبايل لنص ساعة على سريره ويسكرول في السوشيال ميديا. ينزل النهاردة يقعد مع الشباب على القهوة. ما طبيعي يا مان تبقى مش ناجح. ما طبيعي ما تعملش فلوس.
ما طبيعي ما تنجحش في اي مجال. لكن لو انت بتقعد مع نفسك ربع ساعة قبل ما تنام تقول صباح الخير كده، انا دلوقتي فين؟ طب انا دلوقتي في نقطة الصفر، معدم شاب معيش جنيه. طيب انا ايه مهاراتي اللي ممكن اطلع منها بس دخل زيادة؟ يا عم ما عنديش مهارات، انا واحد على باب الله حتى ما عنديش مهارات. طب يبقى انا ممكن افتح كورس تعلم الفوتوشوب من الصفر للاحتراف بتاع مش عارف مين على اليوتيوبر اللي بيشرحه بالعربي، وانزل نسخة ببلاش وابتدي اشتغل جرافيك واقدم الخدمة دي للناس ببلاش على السوشيال ميديا. واحد جاب لي، واحد عملت 100 جنيه في 100 جنيه الدنيا وسعت مني. في ناس دي كانت منشأها فتحوا شركات، صح. ده كانت بدايتهم. لو انت بصيت للموضوع بالمنظور ده وابتديت في اي مجال باي مهارة هتوصل. لكن لو انت قعدت تسمع نفسك الشريط ده كل يوم وانت عمال مع القهوة مع الشلة وعمال تسكرول على الناس الناجحة وتقول يا عم ده تلاقي امك اللي جايبها لك وبتاع والجو ده، لما تشوف واحد اللي معاه عربية ايه واللي عمل ايه واللي سوى ايه، هتفضل في اللوب دي، هتفضل في الدايرة دي ابد الابدين. والله لو عشت في الامارات وكنت خليجي كده هتفضل فاشل وكنت ايه. ولو انت في مصر وبصيت بالمنظور التاني هتعمل فلوس وهتبقى غني في ازمة مش في ازمة هتوصل. فالنصيحة ربع ساعة قبل ما تنام خطط ليومك، حلل موقفك انت فين دلوقتي كشخص، تتخرج ما تخرجتش، عندك مهارات ما عندكش، ابتديت في حاجة ولا ما ابتديتش، وبناء عليه حدد الخطوة الجاية اللي هتبتديها وانطلق لرحلتك. خلي يومك يوم مثمر، تبقى عارف ان انت بكرة هتعمل ايه وهتاخد خطوة لقدام ازاي. لكن حياتك عشوائية مش هتوصل لحاجة. جميل قوي. انا برضو عايز اضيف على كلامك، كنت انت قايل يعني مره شفت لك حاجه قايل فيها ان انت لما بتبدا تنحدر في مجال البحث عن ذاتك وعن طموحاتك بيبدا يبعد عندك ناس، تبدا الناس اللي حواليك تقول لك طب ايه ومش عارف ايه وانت بتعمل ايه. فبرضو حته الدايره دي مهمه قوي. انت ايه رايك في الموضوع ده؟ الموضوع ده يعني بص اهم من كل اللي احنا اتكلمنا فيه ده بقى. دايرتك دي هي اللي بتحدد مستقبلك. يعني لو احنا دلوقتي اتكلمنا على المثال اللي فات، الشاب اللي بيقعد على القهوة ده لو قال لهم انا هاخد كورس الفوتوشوب من الاحتراف من الصفر ايوه. للاحتراف هيقولوا له يا عم فوتوشوب ايه يا عم، كان غيرك اشطر، بعدين ده مجال الفوتوشوب ده مرميين يا راجل مش عارف ايه، وهتلاقي الايه الدنيا شدته. لكن لو هو، وده بيبقى غالبا صعب، لو واحد في نقطة الصفر مش بيبقى في وسط الدايرة دي، فغالبا بيبقى الحل الامثل ليه الانعزال. الانعزال لحد ما يوصل لدايرة تانية شبه الناجحين وشبه اللي هو عايز يبقى فيه. 100%. فالدايرة دي زي ما بيقولوا كده زمان الصاحب ساحب. الصاحب ساحب هيسحبك فين بقى، في انهي اتجاه طبقا اللي هو فين. صح. جميل جميل. كلام بفلوس يعني. حبيبي. حبيبي، يا رب تكون الناس كلها استفادت عامه من اللي احنا بنقوله ده. احنا خلصنا اسئلتنا، وانت لو حابب تضيف اي حاجه او تقول اي حاجه احنا مستمعين. حبيبي يا مينا، ويعني انا اتشرفت بيك وانا واتشرفت ان صدقني انا اكتر. معاك، ومبسوط جدا جدا ان انا قعدنا كده دردشنا وكلام والاسئله فعلا يعني خارجه عن الموضوع الفتنس، وده شيء مريح، ايوه. فاتبسطت جدا باليوم ده والله. واحنا اتشرفنا بيك، وان شاء الله كل الناس اللي بتشوفنا تكون انبسطت من الحلقه واستفادت من الكلام ده. واي حد عدى في حته معينه من اللي انت كنت فيها واستفاد من الحاجه اللي انت قلتها، يعني حياته تفرق معاه في حياته، وان شاء الله الناس كلها تتحسن وتتطور وتوصل لكل اللي هي عايزاه. امين يا رب. يعني اتشرفنا بيك حبيبي جدا. حبيبي حبيبي يا مينا حبيبي. سلام يا شباب.